आज हम सूरह बकरा आयत नंबर 107 से लेकर 110 तक आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम तुरीदून अन तस्अलू अम तुरीदून अन तस्अलू रसूलकुम कमा सुइल मूसा मिन क़ब्लु كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير। चलो रवांगी के साथ पढ़ते हैं। أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصيर। अगर सबक समझा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।